بدور بدور لغاء دون النساء وأم ليوث في أراضي الطف فهي أوافل عنيت بها أم البنين التي بدت كما الطود في إيمانها وهي ثاكل تواسي تواسي إلى الزغراء وابنتها التي لفقد أخيها الصبط حزناً تواصل وليس غريباً من قرينة حيدر لأن لها جد شجاع وباسل لذا اختارها الكرار زوجا له لتربي له الأبطال إن حل نازل كمثل أبي الفضل المجاهد في الوغى. هذه ليلتها عاد وانت كيفك وياها؟ كيفك انت وياها ويا ولدها هالليلة؟ شنو عندك من حوائج توجه لها وشوفها تقضيها لولا؟ كمثل أبي الفضل المجاهد في الوغى سليل علي لم يزلزل باطل وإخوته عثمانا وعونا وجعفر أغدوا في أراضي الطف صبرا يقاتلوا إلى أن هووا صرعى على بوغاء كربلاء لنصرة ابن المصطفى قد تجاولوا ولم أنس أمهم أي أم البنين ولم أنس أمهم رغم المصاب تجلدت وغدت عن الصبط الشهيد تسائل وين ذاك الموقف وين ذاك الموقف عندما التقت بزينب زينب حبيبة قلبها صاحت حق اللي تربيت بحجرها. ايه وين هلونا يا اهل توب لي يلا اريد الراوي ام البني شلون احنا متمسكين بيها وبالحسين. صاحت حق اللي تربيت بحجرها ادري بوقعت كربلة جايد لكن ثلاث نجدات نجدك عن خبرها وادري على كثر المصايب ما تقدرين اريد نشدج فاز بالنماس عباس وخبرين جسم حسين بخيول العدنداس وانت وقفت مكتفة بديوال الارجاس بالحبل مربوقات وياك النساوي. ايوه مصيبته ايش عندك يا ام البنين؟ ردت الحورة والدمع كفن همالة طيب الأصل ما ينوصف طيب أفعاله عطشان خاض الماي متهنى بزلالة جود ملاخو كتب دالم دامع العين وان كان قلتي للشهيد شلون رضوا دفنوا خوارجهم واخويا حسين خلوا ظليت انا اخي وعنادي لي بالخيل
داسوه واللي جرى ما ينوصف غير التسمعين يم البنين ووقفت بديوان سفيان بهن عرفنا وانقلب ماتم الديوان والفاجر الملعون افتضح ما بين العيان لكن ثنايا حسين كسرهن الصوبين صح ونادي وإمامه اي يلا صح ونادي وسيداه فلذلك خرجت أم البنين خرجت بين بيوتات أهل المدينة تنادي ولدي عباس نور عيني عباس رفعت رأسي عند حبيبة فاطمة بقصى المدينة أم البنين تصيح بالويل يا ابني يا ابو فاضل يا سردال الرجاجي يقولون يا ابني باللواء شقت الصفوف ودارت عليك القوم يا ابني بزان وسيوف وقعت يم المشرعة مقطوع مفضوخ راسك والدم من جروحك تسيل يقولون طبيت النهار وطلعت عطشان وقلبك يا ويل من الظما يلتهب نيران ما صار مثلك يا ضوى عيني بالاخوان لجلك لواصل بالبكا نهاري مع الليل يقولون راسك يوم حط بحجره حس يقولون راسك يوم حط بحجره حس للقاع ذبته يا عقلي ويا ضي العين يا ريت مثلك يا الولد تنذبح سبعي ولا كان صدر ابن البتول ترضه الخيل وحسينا ولد عباس معلوم يا ابني ضيعت زينب وليتام حرمة وضعيفة وخايفة والقوم ظله والله حسافة كان زينب دشت من غير والي والولي مقيد بزنجيل